تحلها تاكلها. نعم تقشرها. قشرها تلقاها حلوه. ها ندير مع بعضهم كل. واحده محمد واحده. هذه القش. قولها. وريت لهم ايه. هكاك الحبه هذه خير. بس ما دير والو. تقرص برك. توجعها. ما توجعش. يا معامل صغير. بس نجبد العود. شوف داخل طبعا. خرج حتى نقول حاجه. لا خرج برد. خلي اعطي لي زيكسبير. كنت تلدغني ما تخافش عليا. واش يا محمد واش يعيش براري رجل البريه. شفت الصغيره ذي ولا ها؟ هاي وحده صغيره سي. هاي بنيتها هي. سنتين خرجت. هي في الذراع ولا انت تدخل تجيب لها؟ عطنا سنة بيديها. ياها. صور. حيث من الزلال هاك صورها. كيما هذيك تاع الصحراء وهي كبيره هذا كيف هذاك بس هذيك تظلم هذيك تظلم يا والله ما تظلموا والو غير هما اللي يظلموها. والله قال لك غير بنت غربه نعاودها كي تشوف رايح واحد يقرب ليها ولا تجري ولا صح الصحراء ولا هذا ديالو نسيت